الدبلوم، السؤال هو منين غادي نجيب الدبلوم ديال ال e-commerce؟ خونا، واخا يكون تديروا شي école، راه les écoles خاص تعرف انه هي سبب باش كيترزقوا الله، يعني فهمتي، l'école هي واحد المشروع ديال واحد السيد، والفلوس، التعليم فيه الفلوس، التعليم فيه الفلوس. وعليها الدولة عاقت ودارت عليه الضرائب، عرفات ان الهدف ديالو ماشي نبيل وماشي زوين، وماشي الهدف ديالو هو انت تستافد. الهدف ان دوك الناس اللي دايرين les écoles تيبغيو يديروا فلوس ومن حقهم. انت اخونا سير دير école. صافي، دارت لهم الشريف. انت احنا ما كاين لا حتى شي حاجه، ما كاين لا افاده، لا هدف جمعوي، لا هدف غير ربحي. نتوما كتقلبوا على الربح، وحنا غادي ننزلوا عليكم بالضرائب بحالكم بحال الشركات وسالينا. هذا ما كان الخوت، فهمتي؟ منين ممكن نجيب ديبلوم تاع ال e-commerce؟ واخا تجيبو، هذيك l'école راه غير كانوا كيقريو، ويقدروا يعطوك les bases غادي ينفعوك، يقدروا يعطوك les bases، ماشي يقدروا، فعلا غادي يعطوك les bases، غادي نضمنها لك، غادي يعطوك غير la base، و la base يقدر تجيبها انت من الانترنت، تقرا في داركم. كنتي من الناس اللي ما كيقدروش يديروا auto-formation، يقدر ينفعك داكشي اللي غادي يقروك في ديك l'école، ولكن راه ما كافيش وما غادي يدير لك حتى حاجه. وخاصك تمشي دير التكوين الذاتي وتجلس تقرا راسك وتعلم من راسك. الخوت، راه جبدنا في هذا ال live هذا. غادي نزيد واحد السؤال واحد وغادي نمشي في حالي، اصلا حتى حلقيه. دوينا الخوت على السؤال ديال الدبلوم. YouCan dropshipping، هذه قلتها في بداية ال live. كاين ناس خدامه ب YouCan في ال dropshipping وكتضرب. عندك Stripe ممكن ديرو، وعندك PayPal ممكن ديرو. donc هادشي اللي غادي خصك في ال dropshipping، ما خصك حتى شي حاجة اخرى. خصك في plateforme اللي ممكن الناس يخلصوك ب Stripe، ممكن يخلصوك PayPal، وسونا غادي يولي حتى YouCan Payment، وتوكل على الله. شي بديل Facebook Ads؟ نجاوب بسرعه. سناب شات، ديك النهار الخوت بارطاجيت ال compte ديالنا ديال سناب شات بالليل، كانت راشقه ليا بارطاجيتو. كملنا ديك الساعه، وريتكم، باقا شي 20 دولار نكملوا المليون ديال الدولار. حاليا كملنا المليون ديال الدولار في سناب شات، مصاريف في compte واحد، داك ال compte اللي وريتكم فتنا فيه المليون الدولار. ديك الساعة وريتكم شي 980 الف، شي حاجة بحال هكا. المهم سناب شات، ماشي هذاك خونا اللي كيقول سناب شات هو ما عمرو خدم سناب شات، لا، راه وريت ال compte ديالنا، وراه الخوت راه بارطاجاو في تيك توك وداك الشيء. تلقاو الخوت، تيك توك ماشي ديالي، الناس كتهز الفيديوهات وتتلاحوا في تيك توك على اساس ان انا، وانا ما عنديش مشكل. كاين الناس كتهز الفيديوهات ديالي وكتلوحها في يوتيوب وتسمي ال channel سيمو لايف، انا ما عنديش مشكل، واخا كنقول لهم please ما تسميهاش سيمو، سميها motivation، سميها اي حاجه، please باش يبقاو عارفين ال channel officiel ديالي. عادي الخوت، انا ما عنديش مشكل، انا ما عمرها تلقاني ريبورتيت لشي خونا شي فيديو ديالي لاوحو. وكاين الناس كتلوح الفيديوهات ديالي في يوتيوب، كيدخلوا منهم 500، 600، 700 اورو في الشهر، وعارفهم كيجيو تيقولوها ليا، وانا ما عنديش مشكل، بالعكس، انا الله يسر للجميع، فهمتي؟ ما علاش غادي نعكس معاه؟ شنو غادي نستافد انايا الا درت channel في اليوتيوب وبديت كنلوح الفيديوهات وما الاخرين ما يلوحهم؟ بالعكس، انا ما مساليش، الاخرين تيديروا فيا خير تيلوحوهم، خصني نقول لهم شكرا، وال message كيوصل. الهدف ديالي هو ال message يوصل. هاد ال live اش دايرينو؟ هاي 6400 واحد مكونيكت، ال message كيوصل. واحد خونا كيستافد، كيمشي تيدير شي حاجة ويدعي معاك واحد النهار، الله يرحم بها الوالدين. بارك بارك، ما خصك حتى شي حاجه. شحال ديال الوقت خصك باش تربح 1 مليون دولار في ال e-com؟ خويا، ما نجاوبك جواب صريح، هذا السؤال مع كامل الاحترام ما نكملكش الجمله، علاش اخويا وليت كنراعي بزاف الهضرة اللي كنقول. هادو من اسباب ديال 33 عام، صافي، بنادم يحس براسو ما بقاش يبغي يجرح الناس. وليت، فهمتي، تيقول لك اخويا السيم وبقى الدوا معنا قاسح بحال شحال هادي وصلا عليا مع اخونا. راه فهمتي، بنادم عيا، راه الشرف اصاحبي. دابا انت 33 عام، واش راه كي وليت انايا؟ فهمتي، الانسان كيتبدل مع الوقت، كتفهم بلي الحياة كاين واحد الناس تتحرك وكاين واحد الناس ما تتحركش، والله يسر للجميع. المهم انا ندير داك الشيء اللي قدرت عليه انا. سؤال زوين، خليني ندوي مزيان. شحال ديال الوقت باش نربح المليون ديال الدولار من ال e-com؟ الاخوان، بلا ما عمرك تسول هذا السؤال هذا، سول شحال ديال الوقت خاصك باش دير 100 درهم من ال e-com. سير خدمي على 100 درهم في الاول، درتي 100 درهم، 200 درهم، درتي 200 درهم، 400 درهم، درتي 400 درهم، دوز ل 800 درهم، 800 درهم، سير دوبله وانت غادي، انت غادي، انت غادي، 1600، انت غادي، 3200، 6400، وانت غادي، وانت هكا تمشي تافونسي، غادي كتافونسي. اما لو بقيت كتقول المليون الدولار وتشد 100 درهم في الاخر النهار اتكعى، نسب لمهم انا الوالدين، نكون انا حاط هدف تاع المليون الدولار، تجيني 100 درهم في الاخر النهار، انا الشرف راه حاط هدف المليون الدولار، 100 درهم، انا 100 درهم ديالك اش غادي ندير بها؟ غادي تتصرف بحال هكا. و100 درهم ما تجي ملي تشدها ما تحمدش الله، ملي ما كتبداش كتحمد الله تيحيد لك الله النعمه، وهادي خطيرة معلم. الا كتحمدش الله تحيدها لك. ولكن الا جيتي 100 درهم وقلتي الحمد لله وصلت للهدف، ربي تيقول واه هذا عبد مزيان، اجي نزيدوه. فهمتي؟ يقدر تكون انت اخونا كتفكر بزاف، انت ملحد، انت بوذي، انت كذا، ما سوقيش فيك. المهم كاينه واحد الحاجة سميتها الله، فهمتي؟ سميها الكون، سميها الكارما، سميها اللي بغيتي. المهم كاينه واحد الحاجه، واحد القانون تيحكم هادشي. فاش جالسين حنايا كتعطي كتاخذ، فهمتي؟ action و reaction، فهمتي؟ خونا كتكون انت حاقد، العالم كيتعكس معاك. انا خويا اللي مشيت درت فيها يديا كيسهل فيها الله، ولكن عارف السبب. فهمت على مر السنين بان كندير المزيان كنديروها في راسي، تندير شي حوايج ربي تيحيد الشوك من الطريق، فهمتي؟ يعني ركز معلمي مع 100 درهم وحمد الله. ملي تجيك 100 درهم تحمد الله، اجي يقول لي خلينا نجربوه ب 200 درهم، اجي تجي 200 درهم تحمد الله، 500 درهم. المشكل ديال الدراري دابا ما تيحمدوش الله. خونا شي تيوقفوا عليا، هادي حاضر، هاد ال conversation حاضر فيها يدي حيا والشكر. خويا راه خدمنا les commerces الشهر الاول وشنا وشنشنا وطرنا وحماقينا وتشتتنا وصل الامانة والسلعه ترجع لينا ونصيفطوها ونضاربو ونموتو على قبل 7000 درهم. متنا على قبل 7000 درهم. 7000 مزيان، الشهر الاول ديالك 7000، شنو باغي؟ او بزاف اخويا، ضربنا تماره صاحبي، شحال تنعمرو في ديك الورقة ديال الامانه. مزيان، يجيب شي واحد خدمو معاك، دير ليه 50 درهم النهار، شي عسكري متقاعد جيبو، قول لك اخونا انت عمر هادي مزيانه عليك وليه، عطيها اخونا، ما تبدا ديرش انت ديك التماره. وهو داك العسكري المتقاعد هو يمشي يوصل الامانه. اه صاحبي بزاف اصاحبي، وراه تنموت على قبل 7. مزيان اخونا، ما كنتش كتقدر تعمر الوراق بزاف ودير ال order بزاف. حاليا ركز في ال order، خونا تيعمر لك الوراق، خونا كي livrer الامان، انت ركز كيفاش تجيب ال produit وكذا. لا بغينا شي حاجة فيها الفلوس ما فيهاش التماره، حنا راه متنا باش نجيبو 7000 درهم. الصدر ما احترمتيش 7000 درهم. الله غادي يكون غلط، والله ما عمر كان غلط. الا عطاك انت 10000 درهم خصو يحيد لك ديك 7000 درهم، ما تستاهلهاش اصلا، فهمتي؟ الانسان يقول الحمد لله، 100 درهم الحمد لله. يعني ال target ديال كيفاش نحط مليون، كيفاش نجيب مليون ديال الدولار في ال e-com. يقدر اخونا الا كنتي كدير نص مليون ديال الدولار. المدام تقول لي يلاه ديال الوقت ديال فاش كنتفرجوا على الدراري 10:30، كنتفرجوا في نتفليكس واحد شوية باش ننعسو. الانسان راه كبر وعيا. المهم الخوت، كدير نص مليون ديال الدولار في ال e-commerce، من حقك تسولني هذا السؤال ديال كيفاش ندير. على الاقل تكون كدير 100000 دولار تقول لي كيفاش ندير مليون ديال الدولار، سؤال زوين في محله. ولكن انت ما عمرك درتي حتى مبيعه وحده، سول على 100 درهم. اي ولد ولا بنت الخوت كتفرج فيا، تسولش على مليون ديال الدولار، سول على كيفاش ندير 100 درهم. كنت متاكد من دير 100 درهم وغادي تشدها في يديك، غادي تعيق وتقول كيفاش ندير 200 درهم، كيفاش ندير 500 درهم. اللي تشد 500 درهم في يديك وتقول الحمد لله، حس بها، ماشي تيقول علاش الله ما تيديش. علاش كنقولوا بفمنا؟ تيدي علاش كنحسوا، وداك الاحساس ديالنا خطير، علاش كاين المنافقين كثار. تحس بديك الحمد لله. انا شوف ديك النهار ما كنت كندير حتى مبيعه، شوف شحال درت اليوم من مبيعه، درت جوج ووصلتهم وبقات لي 500 درهم بين يديا. مزيان، بدا بدا بدا. والله راه ما مستحيل يسمح فيك اصاحبي. راه انا هادشي باش مابقاش يقول لي شي واحد المؤمنين المسلمين انتوما عاطينا غير الخدمة ما تدخلوش للجنة وحنا خدامين للاخره. واخا معلم، ها انت كتدخلي تسنى الصاد. راه شناهي صاحبي؟ كتنوض تخدم مع الصباح، شكون اللي غادي يجازيك في الاخر؟ راه انت عندك واحد الثقة في الله. انا مآمن ربي ما هادشي ضيعني. كاين شي مؤمن اكثر من هذا؟ شحال من واحد ما باغيش يبدا الخدمة تيقول لك وانا شكون اللي قال لي نخدم ونضرب تماره وما نتجاجز؟ شكون اللي قال لي انا نضرب تماره ونتقاتل وربي ما يسهلش؟ donc اخي فين هو هذا الايمان هذا؟ حنا هما المؤمنين الكبار، خدامين خدامين. surtout شي عناصر عندنا في الشركة خطيره، فهمتي؟ تيقول لك هنايا غادي خصنا هنايا ملي غادي نوصلوا هاد المرحلة هادي خصنا 12 مليون درهم. ماشي مشكل، جاية. وهي اللي شي ناس اخرين، وهي اللي منين غادي تجي؟ ما سوقكش، ملي غنوصلوا غادي تجي. وسبحان الله كتحط. ما كتعرفش، ولكن الله كاين، راه الله كاين معلم. راه الناس خدامه صاحبي والناس كتجازى صاحبي، كتشكو بزاف. والله الا شحال من حاجة الخوت، شحال من حاجة كتبغيو تبداو تقول لا راه ملي غادي نوصل لديك المرحلة هادي خصني، ويقدر هذاك خونا ما يبغيش يسني ليا ويعكس. واه يسير صاحبي، سير حتى توقف عليه، وملي توقف عليه وتعاكس معاه وكذا غادي يستر الله. ماشي تعاكس زعما تضارب معاه، ملي بعدا يشوفك بعدا. المهم شي حاجة بغيتي تقضيها هي سير هي سير هي سير هي سير هي سير حتى توصلها، فهمتي؟ شحال من حاجة دايرينها او ولا نديرو you can payment، راه هادي خصنا هادي وهادي وهادي والموافقة ديال هادي والموافقة ديال هادي. وهي دير بعدا النية وبدا بدا بدا، جيب بعدا الورقة الاولى وجيب الموافقة الاولى وراه خصها صاحبي. قال غير بدا غير بدا، يدير النية وبدا، غادي شحال من حاجة تسهل، شحال من partenaire غادي يبان، شحال من حاجة غادي تبان، شحال من حاجة غادي تسهل، شحال من جهة اللي غادي تتبان لينا صعيبة غادي تكون déjà سمعات علينا ديك الساعه. خدمنا، سميتنا كاينه في السوق معلم، سميتنا كاينه. donc ملي مشيتي تخدم مع شي واحد déjà سامع بك وعارف بلي تعطي الخدمة صليعه وارقامك كدوي عليك، فهمتي؟ ماشي هو مشيتي الله يخليك بغينا ندير، اش بغيتي دير اصاحبي؟ سير بدل ساعة اخرى، الله يهديك، اش عندك ما دير؟ شكون انت اصلا؟ سير كحاس. ولكن بدا اللي نفعنا في شحال من حاجه، اللي نفعنا شحال من حاجة هو بدينا. بدا، تنصحكم الدراري، بداو بدا. بغيتي حتى انت دير plateforme ديال ال e-commerce بحال YouCan، بدا بدا. بغيتي دير شي حاجه، بدا. راه ما كايناش الخوت المنافسه، السوق كبير، السوق كبير. بداو توكلوا على الله الشباب، ما تبقاش تفكر، فهمت؟ انا على عشت في اسيا، دابا كنصحكم بالمنطق الاسيوي. المنطق المغربي هو خويا في الحرفة عدويا. علاش؟ لان ما خصكش تنافسو، لان بحال السوق فيه انت وهو. انا عشت في اسيا، عشت حدا الشينوا فيها مليار و600 مليون. جارنا في تايلاند شكون؟ جيراننا في تايلاند شكون هم؟ عندك الشينوا مليار و600 مليون، عندك الهنود مليار و200 مليون. كانوا الناس خياليين. كانت مدينة وحده، اصغر مدينة عندهم كبر من المغرب، فهمتي؟ فيها عدد السكان اكثر من المغرب. يعني فهمت بان راه الحياة كاين فيها l'opportunité كبيره. واخا تجي انت وانا و10 اخرين ما نعمروش السوق، خصنا 100 واحد، خصنا 1000 مغربي. وبالتالي عليها تنقول لك انا ما عنديش مشكل، بدا plateforme، بالعكس نشجعك، نقول لك الله يسر، مزيان تكون plateforme وجوج وثلاثه، وبداو الدراري يخدموا حتى في شي حاجة internationale، واحد وجوج وثلاثه، وندعيو مع كل شيء والله يوفق كل شيء. ولكن هذا الدراري منطق اسيوي ولكن اللي واقعي، لان ما يمكنش شركة وحده دير كل شيء، خاصين بزاف ديال الشركات. هادشي انا فهمتو حتى مشيت لاسيا. اما انا راه ولد مراكش، ولد دوار زيكي، تزيد الخوتي في دوار زيكي، فيه غير الشف على هذا وحكر على هذا وحكر لي على بنادم ودين امو بنادم وكذا، وبنادم ما يسواش وبنادم ما تعطيش وبنادم ما فيه خير وكذا. راه اللي غيرني هو واحد المشي مشيت للميريكان، ما تعلمش منها بزاف. مشيت للميريكان تعلمت بان فين ممكن نوصلوا، وكانت الميريكان كتبان لي واو، ولكن فتحات لي عقلي. مشيت لها غير شي 18 يوم بحال هكا، ولكن فتحات لي عقلي، فهمتي؟ لان انا من الحماره للطياره، اول بلاد غادي نسافر ليها في حياتي، ما مشيت لا فرنسا لا والو، والحمد لله. كون مشيت لفرنسا يقدر نكون تكلخت. مشيت للميريكان مع النزله، نازل في نيويورك، Times Square، العمارات، الصدمة كدا، فهمتي؟ داكشي تنشوفو في الافلام صافي شفتو في الواقع، عقلي مشى لواحد البعد اخر. ما عشت في الميريكان بزاف. من بعد رجعت قريت فيها، اش تسمع قريت فيها شنو؟ قريت فيها business administration و l'anglais، ماشي شي حاجة زعما تسمع قريت فيها ودشي حتى شرفت شي 28 عام كانت في عمرها، عاد رجعت قريت عاوتاني وهي 3 شهور. ماشي تسمع قريت زعما قريت، تفاهمت مع واحد الجامعة على واحد ال module، صافي مشيت قريت وتكلت على الله وحسنت فيها حتى l'anglais ديالي وتكلت على الله.